Assalamu alaikum. اليوم le TD تاعنا ولا la vidéo sur le TD géologie générale présentée par Fatima Bessrir qui est enseignante à l'université d'Oran aux facultés des sciences de la Terre et l'univers au département de géographie et aménagement du territoire. La première fiche TD est la cartographie. Donc ce TD تاع géologie destiné aux étudiants en première année de géologie, géographie et biologie et d'autres filières. La carte géologique est un outil indispensable pour l'étude du sol. يعني الخريطة الجيولوجية أو الخريطة بصفة عامة هي حاجة مهمة باش ندرسوا الأرض. بالنسبة للجغرافيين أو حتى اللي يهتموا بالإيكولوجيا بالبيئة أو حتى اللي يهتموا بالجيولوجيا ولا بأبحاث البترولية والأبحاث المياه الجوفية. دونك لأهمية هذه الخريطة لازمنا نقروها قراءة صحيحة une lecture correcte. دونك القراءة الصحيحة تاع الخريطة الجيولوجية أو التوبوغرافية الخريطة على العموم هي ضرورة ملحة بالنسبة للجغرافيين والجيولوجيين وحتى لي بيولوجيست. دونك على بها دايرينها في ترون كومان تاع هادو لي 3 سبيسياليتي اون بروميير اني اون ترون كومان. دونك كاع عندها علاقة مع علوم الطبيعة والخدمة تاعهم. وشكون تاني يحتاج هاد التيدي ولا هادو المفاهيم؟ هما الناس اللي يديروا لي روندوني تاع لي مونتاج ولا نافيغاسيون اون 4x4. يستعملوا سي فغي يستعملوا جي بي اس. حاليا يستعملوا جي بي اس سواء في البورطابل ولا في لاباري تاع الجي بي اس. مي حتى الجي بي اس مخدوم على اساس الخرائط التوبوغرافيه والخرائط الجيولوجيه. دونك اللي يكون عنده خريطه وكان عنده جي بي اس وتفالح البورطابل وكان في يده خريطه ما غاديش يتودر وجامي يودر الشمال. دونك باش نختاروا الخريطه لازم نختاروا شهو الهدف تاعنا من هذه الخريطه. Donc c'est pour cette raison pour les cours de travaux pratiques de géologie que ce soit S1 ou S2, c'est tout dépend la spécialité. On va étudier la carte topographique. On étudie aussi le profil topographique. Donc l'étude de carte topographique c'est pour faire le relief topographique. Après en troisième étape غادي نديرو la carte géologique et la coupe géologique. Donc voilà grosso modo le programme تاع S1 en biologie, géographie et géologie. Donc la cartographie englobe un ensemble de techniques conduisant à l'établissement et à l'étude des cartes. La cartographie هو علم اللي يعطينا إمكانيات باش نقدروا نرسموا الخريطة التوبوغرافية ولا نقراو الخريطة التوبوغرافية. نبداو بلي définitions. On appelle une carte topographique la représentation sur un plan horizontal. Donc la carte topographique هي un plan horizontal وين نديرو فيه المعلومات التوبوغرافية. ما هما هادو المعلومات التوبوغرافية؟ هادو المعلومات التوبوغرافية تتعلق بلا سيرفاس une partie du surface de la terre يعني بمنطقة معينة من الأرض بالضرائب تاعها بالأشكال تاعها بكل شيء. دونك باش نديرو من التضاريس من الواقع الى الخريطه اللي هي في الاصل ان بلان اوريزونتال لازمنا نقوموا بعمليه لا بروجيكسيون تاع واش تاع النقاط لي كوردوني دو لامبير. لي كوردوني دو لامبير منين نجيبوهم لاباري صافي لي توبوغرافي يدو هذوك لي كوردوني نديرهم اسقاطات كيما راهم واضحه في الصوره. عندنا في البدايه غولياف الجبل ودرنا له درنا الاسقاطات تاع الارتفاعات باسكو اسقاطات تاع واش اسقاطات تاع الارتفاعات اللي نلقوهم في الجبل. يعني اذا كانت عندنا في الجبل ارتفاع تاع 350 دونك غادي نرسمو كورب دو نيفو 350. دونك هنا ثاني عندنا صورة أخرى نفس الصورة الأولى بصح فيها الديتاي بزاف وين نبينو بلي كاين عندنا 3 طبقات يعني 3 مرتفعات وكل مرتفع كي درنا له الإسقاط تاعه
رسمنا الخط تاعه على لو بلون اوريزونتال. فكروا دائما باللي الخريطه الطبوغرافيه هي رسم التضاريس على ان بلون اوريزونتال، على مستوى مستقيم. دونك باش نرسمو لا كارت لازمنا عمليتين، لازمنا نعرفو لوغوغرافي اي لا بلانيميتري. كاين سيغتان تيرمينولوجي، كاين واحد المفردات العلميه اللي لازمكم تحفظوها بالفرنسيه، لانه كون نديرو الترجمه تاعها بالعربيه غادي تتودر فعلا الترجمه، يعني ما نقدروش نترجموها. دونك لوغوغرافي اي لا بلانيميتري، غادي نعرفو سي كوا لوغوغرافي. لوغوغرافي هي لا ريبريزونطاسيون تاع لي ريليف تاع التضاريس كيفاش نرسموهم على الخريطه. دونك نسموه هذا العلم نسموه لوغوغرافي. دونك باش نرسمو هادو التضاريس باي مرتفع تاعهم لازمنا نديرو لالتيتود تاع في كل نقطه، لالتيتود نديرو لها الاسقاط على الخريطه. الاسقاط تاع هادو لي زالتيتود على لو بلون اوريزونتال نسموه لو سيستيم تاع لي كورب دو نيفو، لي كورب دو نيفو ولا سيستيم دو اشور. هذا اشور فريمون صاي يقلعوه، ما راهمش يخدموا به، يخدموا غير بالسيستيم تاع لي كورب دو نيفو. شنو هما لي كورب دو نيفو؟ حاجه مهمه باش نعرفوا الخريطه، باش نقدروا نقراو خريطه توبوغرافيه ولا خريطه جيولوجيه، لازمنا نعرفوا ما هما لي كورب دو نيفو. دونك لي كورب دو نيفو كما قلنا بلي هما الارتفاع على الواقع ودرنا لهم اسقاط في الخريطه. لي كورب دو نيفو هما يرمزوا لنا سافيدير هو لي كورب دو نيفو كيفاش نشكلوها، هي الربط ما بين النقاط عندهم نفس الارتفاع. نأكد عندهم نفس الارتفاع. مثلا حنا عندنا مثال على التضاريس في الواقع في الصورة الأولى باللون الأخضر. في الزوجة عندنا رسم على صورة توبوغرافية، خريطة توبوغرافية كيفاش غادي تكون. اي تخوازيام هذا اللي بو با بيليمتر هو لو طرافاي، هو لو بروفيل توبوغرافيك اللي غادي نخدموه على فان دو سيونس، هو لوبجيكتيف تاع الطرافاي تاعنا. Donc, la topographie de la surface terrestre est restituée par l'intermédiaire de courbes de niveau. Ça veut dire les courbes de niveau. On a une définition les courbes de niveau. بصح ما بين les courbes de niveau كاين ما يسمى l'équidistance. Donc, la différence d'altitude entre les plans horizontaux est appelée équidistance des courbes de niveau. غادي نشرحوا هذه شنو هما l'équidistance، باسكو على بالي كاع يطلب لكم الاستاذ بلي تحسبوا ليكويديستونس وانتم ما على بالكمش به. دونك انا جايين في ديجا لازمنا نعرفوا لو برينسيپ تاع لا بروجيكسيون تاع لي كورب دو نيفو. هو دا عندنا لو ريليف ودرنا الاسقاطات على الخريطه اللي هو ان بلون اوريزونتال، وكل كورب دو نيفو عندها ارتفاع معين. مثلا هنا عندنا صفر هو يحد تاع مستوى البحر، لو نيفو دو لا مير. تمات 50 متر، تمات 100 150. دونك هنا كيفاش نخدموا لي كورب دو نيفو اللي عندهم لا ميم التيتود، يعني نفس الارتفاع في الواقع وفي الخريطه. باش نقرو لا كارت توبوغرافيك لازمنا بعض الوسائل ولا سيغتان زيليمون، بعض الوسائل ولا الامكانيات اللي لازمنا نقروهم. باش نقرو الخريطه لازمنا نحوسوا على لو تيتر تاعها، تاع اسم المنطقة ولا اسم المدينة ولا اسم الفيلاج. المهم الاسم لو تيتر دائما يكون في اعلى الخريطة. النقطة الثانية اللي لازمنا نحوسوا عليها سي ليشيل، وهذا ضروري لقراءة الخريطة. بعد لورينتاسيون دو لا كارت، وين راه جاي لو نور تاع لا كارت، كيفاش غادي نعرفوا لو نور عن طريق الخريطة. والثالث والنقطة الرابعة هي لا ليجوند أو ما يسمى المفتاح بالعربية، هو مجموعة تاع ألوان ولا تاع أشكال، دونك ان انسامبل دو كولور او دو سيمبول. دونك نلقوهم دائما في الخريطة، ما كاينش خريطة ما فيهاش هادو 4 نقاط: لو تيتر، ليشيل، لورينتاسيون اي لا ليجوند.
نجو للتعريف تاع لا ليجوند. شهو تاع ليشال باردون. نجو للتعريف تاع ليشال. Donc c'est la projection ne peut pas être utilisée que par réduction. يعني في الواقع عندنا دي كيلومتر تاع لي ريليف ما نقدروش نرمزوهم كاع ندخلوهم في لو بلان اوريزونتال تاع لا كارت. دونك على بها نديرو عمليه تصغير للتضاريس في الواقع على الخريطه. عندنا نوعين من الاشل ولا المقياس ولا السلم بالعربيه. دونك عندنا في الخريطه نلقو دو تيب. عندنا يا اما ليشال نيميريك يكون مجموعه عباره عن مجموعه ارقام، ولا غرافيك يكون خط مستقيم مقسم الى قطع صغيره. ليجون ديجا عندنا ليشال لي دو تيب اللي قلت لكم عليه نيميريك. مثلا هذه في هذه الخريطه عندنا 50 مليون، و ميم طون عندنا الغرافيك. لازم نديروهم في زوج، لازم نديرو النيميريك ونديرو الغرافيك. اهميه الاشال الغرافيك في واش تاع كي نديرو زوم للاكارت ليشال الغرافيك تزوم معاها اوتوماتيكمون. دونك هنا نجو كيما قلت لكم باللي الخريطه الطوبوغرافيه هي مجموعه تاع لي كورب دو نيفو. هادو لي كورب دو نيفو شنو هما؟ لا هما نفس تبدير لي كورب دو نيفو يربطوا ما بين الارتفاع اللي عنده نفس الارتفاع، النقاط اللي عندهم نفس الارتفاع. عندنا ثلاث انواع تاع لي كورب دو نيفو. عندنا لي كورب ميتريس. هادو لي كورب ميتريس يجو توجور في لا كارت فونسي غران اون غران. دايما في الخريطه ولا اغلب الوقت يكون فيه ان شيفر. هذا الشيفر يرمز الى الارتفاع في الواقع. مثلا في لا فيغور اللي هي عندنا لي كورب ميتريس. عندنا اللي فيها 100 200 300. هادو هما لي كورب ميتريس. وما بين وعندنا دوزيام تيب اللي هو كورب نورمال. دايما entre deux courbes maîtresses عندنا 4 courbes normales. دايما هذه قاعدة. ما بين 2 courbes maîtresses عندنا 4 courbes normales. troisième type بصح ما نلقوش بزاف في الخرائط اللي هو كورب انتركالير. وين يجي هذا الكورب انتركالير؟ يجي ما بين 2 courbes normales. دونك عندنا نعاودو. عندنا كورب ميتريس، عندنا كورب نورمال اي كورب انتركالير. حنا عطيتكم امثله على الخرائط الطوبوغرافيه كيفاش نلقوها مصنوعه. دونك امثله برك باش تدو نتوما فكره عليها. وهنا مثال على خريطه طوبوغرافيه لمدينه عين الصفراء. دونك حنايا نلقو فيها ليشال، نلقو فيها لو تيتر، نلقو فيها لا ليجوند. مثلا حنايا هادي 25 مليون. هادا اللي شالها الفوقه. نجو نقطة أخرى في الخريطة اللي هما لي بوين كوتي. مثلا عندنا جبل ولا تضاريس قمة الارتفاع تكون عندنا مثلا 237. نسيت حاجة واحدة أخرى ما قلتها لكمش. لي كورب دو نيفو ميتريس جو دايما أرقام. مثلا 5 10 15 20 30. يعني ما بين 0 5 برك. هذا مكان يعني نلقوها 350 ولا نلقوها 250 150. هادو هما لي كورب ميتريس. باغ كونطخ لي بوين كوتي نلقوهم كيما هذا المثل حنايا عندنا 237. كيكون الرقم تاع الارتفاع ما بين 0 و10 ما بين 0 و5 ولا ما بين 0 و5 نديرو بوين كوتي ونديروها ونمثلوها في الخريطة على شكل نقطة. مثلا حنا عندنا في الخريطة هذه الطوبوغرافية عندنا مثلها في الدائرة الحمراء عندنا البوين كوتي اللي هو 885. علاه حنا 885؟ لا حنا نورمالمون 885 هي l'altitude تاع الكورب دو نيفو. دونك هذيك النقطة سي اكثر من 887 85 بلوتو.
نجو نقطة الإكويديسونس. إكويديسونس فريمون مهبل الطلبة. في كل خريطة عندها الإكويديسونس تاعها. الإكويديسونس هو المسافة سي لا ديستانس كي سيبار دو كورب. كيما حنا راني دايرت لكم في المثال في الخريطة دو كورب، يا إما هذيك لا كورب تكون اون كورب ميتريس اي كورب نورمال، ولا دو كورب نورمال. دونك دو كورب سي لا ديستانس انتر دو كورب. كيفاش نحسبوه؟ كيفاش داير هذا ليكويديستانس؟ دائما في التمارين تاع لي تي دي ولا يقول لكم حسبوا ليكويديستانس. دونك ليكويديستانس هذا لازمكم نديروا في راسكم باللي ليكويديستانس هذا ثابت في نفس الخريطه. يعني عندنا في الخريطه اذا كان عندنا ليكويديستانس 10 في جميع هذيك الخريطه 10، اذا كان 15 يكون 15. صح هو يتغير من خريطه الى اخرى. وعندنا تاني ولازمنا نفرقوا ما بين ليكويديستانس. ليكويديستانس ما عندهاش ترجمه تاعه بالعربيه، دونك لازمكم تحفظوه إكويديستانس. دونك عندنا إكويديستانس وعندنا ليكارتمون. ليكارتمون يتغير كما تلاحظوا في الخريطة. عندنا المسافة ليكارتمون سي المسافة اللي ما بين دو كور تتغير، اللي فاريابل. بصح ليكويديستانس ثابت. قلنا سي المسافة ما بين دو كورب دو نيفو. دونك حنايا باش نحسبوه نروحو نخيرو دو كورب ميتريس، نجيبو لا فالور كبيره نقصو منها وكي نقولو بلي دو كورب ميتريس متابعين وعندهم ارقام يعني ارتفاعات. نقبضو دو كورب ميتريس، بعد الكبيره نقصو منها الصغيره ونقسموها على 5. علاه 5؟ باسكو عندنا 5 تاع لي ديستانس اونتر لي كورب دو نيفو. عندنا 4 كورب نورمال وعندنا 5 تاع المسافات. دوك نوريكم. هنا مثلا عندنا الخريطه هذه باغي نحسبوا لها ليكويديستانس اللي فيها. دونك ديجا حنايا عندنا البوان كوتي هو 504، عندنا لي كورب ميتريس راهم في الارقام 450 400 350، عندنا ليشيل اللي هو 50 مليون. دونك باغينا نحسبوا ليكويديستانس. كيفاش نديرو؟ كيما قلت لكم نجيبو دو كورب ميتريس متابعين. يعني عندنا حنا مثلا عندنا 450 اي 400، نخيرو هادو اللي في الوسط، نديرو 450 ناقص 400 على 5. عندنا هادو 5 تاع لي زيسباس اونتر لي هادو زوج تاع لي كورب ميتريس. دوك يخرج لنا شحال؟ يخرج لنا 450 ناقص 400 يعني 50 قسمة 5. يعني حنايا عندنا في هذا المثال ليكويديستانس يساوي 10. نجو لو ديرني بوين باش نعرفوه في الخريطة التوبوغرافية، باش ان إليمون ثاني إيسونسيال اللي هو لا بلانيميتري. يعني لي كود تاع الألوان اللي نستعملوهم في الخريطة. دائما في الخريطة نستعملوا الأزرق للإيدروغرافي، للمياه، للأنهار، مثلا البرك، سبخة. دائما نديروا باللون الأزرق. اللون الأسود هو لاكتيفيتي هيومان، بنايات، قبة، دائما وفيها سماوات تابعة لها. الأخضر le vert pour la végétation et le marron ولا هذا البيسخ سي بريسك كيما المارون سي بور التضاريس او لي كورب دو نيفو. اي ميرسي بور فوتر اتونسيون. دونك حنايا كملنا لا بروميير بارتي تاع لا كارتوغرافي تاع كيفاش نقرو خريطه توبوغرافيه. دونك غادي نزيدو لا سويت تاع لو بروفيل توبوغرافي ونزيدو لا خريطه الجيولوجيه تاع بعد نكملو بلا كوب جيولوجي. دونك سي فوز افي دي كيسيون ما فهمتوش حاجه تبغوني نعاود حاجه واحده اخرى نيزيتي با à me poser des questions. مرحبا بكم في التعليقات. des questions في التعليقات باش يستفاد كاع الجميع. Si vous avez aimé la vidéo, n'hésitez aussi pas de aimer
et faire commentaire et même partager la vidéo entre vos collègues فبالك يستفادوا منها وشكرا لكم.